فتحنا علينا في الدنيا وجينا بنلون ونشخبط بايدينا وبنرسم. يعني الابداع كان مولود فينا لحظة ما وعينا، لو شفنا وبصينا حوالينا نتعلم. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. بلدنا نجملها ونبنيها ونتغزل فيها، والفرصة بتيجي للي بيسعى تناديله، وفي أجمل صورة هنخليها من خوفنا عليها، ودي همة واحد واحد فينا وضميره. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. يلا سيب بصمتك، يلا. تحية لكم في حلقة جديدة من برنامج أمل المستقبل، وما زلنا موجودون داخل مسرح مدرسة الزراعة بمدينة طنطا، حيث كانت احتفالية ختام مشروع مسار لطلاب المرحلة الإعدادية. هذا المشروع الذي يأتي نتاج تعاون مثمر بين وزارة التربية والتعليم والتعليم الفني وبين الوكالة الألمانية للتنمية. هذه الوكالة التي تأتي في إطار التعاون الدولي بين مصر وكافة الدول الأوروبية والدول العالمية من أجل مزيد من التنمية المستدامة داخل مصر. هذا البرنامج وهذا المشروع مسار يطبق في 3 مدارس الآن: مدرسة في زفت، مدرسة نهطاي، ومدرسة في إدارة شرق، ومدرسة في إدارة غرب. ولكن نجح اللواء الدكتور علاء عبد المعطي محافظ الغربية في الحصول على وعد من ممثل الوكالة في القاهرة في أن يكون هناك زيادة في أعداد المدارس المستفيدة، على الأقل في العام القادم يكون بكل إدارة تعليمية مدرسة يطبق فيها هذا المشروع، مشروع مسار. مشروع مسار هو بيعلم طلبة وطالبات المرحلة الإعدادية كيف يختار الاختصاص أو التخصص الفني ويتجه إلى التعليم الفني، وكيف يثقل نفسه ويعد نفسه لسوق العمل. بعد الفاصل التفاصيل، انتظرونا. للأغاني الحلوة دي يا ما بياخدني
النهارده هنتكلم عن خطة التنمية في بلدنا، عن التعليم الفني والتكنولوجي، وازاي بيساهم برنامج مسار وازاي بيفتح لنا برنامج مسار ابواب المستقبل في دور رؤية مصر 2030. يسعدني جدا ان يكون معايا النهارده زملائي جنة واحمد. اهلا بكم وبكل الحضور الكريم. اهلا بالحضور الكريم وسعيد جدا. لما بنتكلم عن رؤية مصر 2030 بنسمع عن حاجة اسمها التنمية المستدامة والتحول الرقمي وتشجيع الصناعة الوطنية. عاوز أعرف منك يا جنة إيه علاقة برنامج مسار واللي اتعلمتيه في برنامج مسار مع الرؤية دي؟ سؤال كويس قوي يا ريناء. انت عارفه ان رؤيه مصر 2030 حاطه في اولوياتها الاستثمار في العنصر البشري وانها كمان تكون التعليم في سوق العمل، ومن هنا يجي دور برنامج مسار عشان هو الجسر اللي بيربط المفاهيم الحديثه زي الابتكار ورياده الاعمال والصحه المهنيه. جميل جدا. أحب أسألك يا أحمد، بيقولوا إن في نظرة تقليدية غير مقبولة عن التعليم الفني من الناس، بس يتهيألي إن المدارس التكنولوجية وبرامج تطوير المهارات زي برنامج مسار بدأ يغير الصورة دي. فبين لنا إزاي مسار ساهم في تغيير النظرة دي؟ الوعي اتغير تماما جدا بان العالم كله يتجه على التخصصات المهنيه والتكنولوجيه، ودور برنامج مسار ان هو بيعلم الطالب مهارات ناعمه زي الابتكار، اداره الاعمال، اداره الوقت، وكيف يشتغل ضمن فريق. وده كله بيتم لما يقدم فكره او برزنتيشن امام المستثمرين واصحاب الاعمال يتقبل على طول. شكرا ليك يا أحمد. نرجع للثانية جنة، تقدري تقولي لي إيه أكتر حاجة عجبتك خلال جلسات مسار؟ بصراحه اكتر حاجه عجبتني انه بيعلمني ازاي اخد قرارات بنفسي، وكمان ازاي اواجه كل التحديات اللي ممكن تقابلني في برنامج مسار، وازاي كمان اشتغل مع فريق ويبقى عندي القدره على التكيف والتغيير. شكرا ليك يا جنة. أحمد، إيه الرسالة اللي تحب توجهها لكل زملائك
المرحلة الإعدادية اللي بيتابعونا حاليا. احب اوجه رساله كبيره جدا. انتوا النهارده طلبه النهارده، بكره انتوا عصب الاقتصاد وغد الصناعه والتكنولوجيا وغد مصر المشرق. خلي عندكم ثقه في قدراتكم وشغف للمستقبل الافضل، وخلي تعمل من مسار رحله طموحه لرؤيه مصر 2030 اللي تهدف الى استثمار العنصر البشري والتحديث سوق العمل. وفي نهاية هذا الحوار الشيق أتمنى أن يكون رسالة ملهمة لكل زملائنا المخلصين هذه البلد واللي بيتمنوا لمصر كل التقدم والازدهار. شكرا جنة، شكرا أحمد، وشكرا لكل الحضور الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معالي اللواء دكتور علي عبد المعطي محافظ الغربية، انتهينا للتو من احتفالية كبرى لمشروع مسار الذي يأتي نتيجة تعاون بين وزارة التربية والتعليم والتعليم الفني والوكالة الألمانية للتنمية. لكن حضرتك استطعت وبذكاء حضرتك المعتاد اقتناص فرصة من ممثل الوكالة في زيادة عدد المدارس المستهدفة والمستفيدة من هذا المشروع. حضرتك ماذا حدث وكيف حدث هذا؟ اولا البرنامج برنامج متميز جدا لانه بيشتغل على فكر ابنائنا الطلبه في مرحله مبكره جدا وهي المرحله الاعداديه، بيعلمهم ازاي يفكروا، ازاي يختاروا، ازاي يحدد مساره. من هنا اتت فكره اسم البرنامج برنامج مسار، بدل ما كان كل ابنائنا الطلبه يفكروا في التعليم العام اللي هي الثانويه العامه او البكالوريا، لا دلوقتي بيديهم فرصه ان هو يفكر في التعليم الفني وبالتالي يعدل من مساره. اذا هو بيعمل على التفكير في هذه السن المبكره. يكفي ان هو بيخليه يفكر ازاي يعني يدير الوقت، اداره الوقت، العمل بروح الفريق الواحد، التنميه المستدامه. كونهم يعرفوا هذه المصطلحات في هذه السن، فاذا هذا البرنامج برنامج متميز وبالتالي احنا داعمين له. التجربه اثبتت نجاحها من خلال العامين الماضيين، وبالتالي احنا طلبنا من الجهات المانحه زياده اعداد المدارس المستفيده حتى تعم الفائده على ابنائنا الطلبه على مستوى المحافظه. مع الوزير منذ دقائق بتتكلم مع زملائنا الصحفيين بأن حضرتك داعم ليس للتربية والتعليم فقط ولكن لكل الإدارات والمديريات داخل المحافظة، ولكن جالنا خبر سعيد منذ دقائق بحصول الغربية على المركز الأول في مبادرة 100 يوم صحة. هل هذا كان نتيجة مجهود وتنسيق معين وتوجيهات معينة من حضرتك؟ هو في الحقيقه احنا في المحافظه داعمين لكل القطاعات على مستوى الدوله اللي موجوده داخل محافظه الغربيه، ايا كانت هذه الجهه، فجميع الجهات على نفس المسافه ونفس الاهميه عندنا، وبالتالي بندعم التربيه والتعليم، الصحه، التموين، الزراعه، الطرق، ايا كان نوع هذا المجال او النشاط او المديريه، احنا مدعمينهم بنسبه 100%، لان ده في النهايه بيصب لمصلحه محافظه الغربيه ككل. بالنسبه لمبادره 100 يوم صحه، احنا لازلنا في بدايتها، وبالتالي ده يعني مجرد ترتيب مبدئي، ولكن الترتيب النهائي اللي يهمني هو بعد نهايه ال 100 يوم صحه ان شاء الله. نعم، شكرا مع الوزير، اشكر حضرتك.
السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سادة الحضور الكرام، أهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا، وأهلا بضيوفنا الأعزاء في محافظة الغربية ممولي برنامج المسار، البرنامج المتميز الذي علمت عنه منذ عدة أيام عندما عرض علي رعاية هذا الحفل والمشاركة فيه، وحرصت كل الحرص أن أكون داعم لهذا البرنامج، لأننا داعم لكل برنامج فيه تنمية ووعي لأبنائنا في محافظة الغربية، وداعم للتربية والتعليم بصفة خاصة، لأنهم مؤسسي جيل المستقبل وشبابنا ان شاء الله هم المستقبل والحاضر باذن الله. في البدايه انا سعيد جدا بفكره البرنامج، ويكفي ان هو اولا بيغير تفكير ابنائنا في هذه السن المبكره في المرحله الاعداديه. يكفي اني اسمع من ابنائنا الطلبه كيفيه اداره الوقت، التنميه المستدامه، كله يعرف هذا المصطلح، فدي حاجه متميزه جدا، مش كل الناس تعرف هذه المصطلحات. اداره الوقت، الثقه بالنفس، تنميه المهارات، اعاده تدوير ما هو خارج عن احتياجاتنا واستخدامه بالصوره المثاليه اللي شفناها. انا بدايه من المعرض اللي تفقدناه خارج هذه القاعه كله اعمال فنيه من إنتاج وصناعة أبنائنا وبلدنا من الطلبة، سواء في المرحلة الإعدادية أو الثانوية الصناعية أو المدارس الفنية المختلفة. أيضا إن أبنائنا يقتنعوا بالفكرة بحتة مسار وتغيير المسار، ليس التعليم هو التعليم العالي فقط، وليس هو البكالوريا أو الثانوية العامة فقط، وليس الجامعات فقط، ولكن التعليم الفني بالفعل هو المستقبل لأبنائنا، مستقبل التنمية لأي دولة في العالم. يعني التعليم الفني هو الأساس، البنية الأساسية التي تبني عليها كل الصناعات وكل المجالات، وبالتالي مجرد ان ابنائنا يقدروا يفكروا في هذه الخطوه، هو يفكر في تغيير مسار
الثانويه العامه. ده حاجه متميزه جدا، وانا طلبت من السيد وكيل وزاره التربيه والتعليم احنا نعمم هذه التجربه ليست على 3 مدارس فقط على مستوى المحافظه، عندنا اكثر من كام مدرسه يا باشمهندس ناصر؟ طيب 700 ناخد منهم 3 بس؟ لا، جهات المنحه المفروض يعني تفكر احسن من كده معانا، عايزين الفايده تعم على كل ابنائنا وبناتنا في المحافظه الغربيه. يكفي ان احنا نعيد بس صياغه تفكيرهم دي في حد ذاتها تطمنا على مستقبل ولادنا ومستقبل بلدنا، لان هم دول ان شاء الله خاطره التنميه في بلدنا مصر. انا خلال جولاتي في العام الدراسي المنصرم تفقدت عده مدارس وعده فعاليات اقامتها التربيه والتعليم، وكان من ضمن اسئله لبعض ابنائنا وبناتنا الطلبه في المدارس الفنيه تجيب كام في الاعداديه. كان يهمني قوي ان انا اعرف المجموع بتاعهم. بصراحه انا فوجئت ان في من ضمن ابنائنا وبناتنا اللي التحقوا بالتعليم الفني اوائل الاعداديه على مستوى المحافظه، وده شيء اسعدني جدا جدا ان هم ساهمين فعلا عصرهم، وبالتالي هم متقبلين لهذه الفكره، فكره المسرح. ليه؟ في بنت قالت لي انا اولا انا اللي اخترت الثانوي الفني الصناعي يا باشمهندس نصر لو تفتكر. قلت لها ليه اخترتيه؟ قالت لي لانه بيحقق لي بدل الفرصه فرصتين. والفكر ولسه كانت في اعدادي وقتها. ايه هما؟ قالت اولا ممكن لو اكتفيت بالتعليم الفني فقط او مجرد ان انا ما اخلص الاقي فرصه عمل. فكره متطور جدا. طيب لو انا تفوقت وجبت مجموع كويس جدا يدخلني الكليه اللي انا عايزاها، هتكمل الكليه اللي هي عايزاها. اذا عندها فرصتين، او ابنائنا في هذه المرحله عندهم اكثر من فرصه، لان التعليم الفني بيوفر فرص عمل، وعندنا في الغربيه احنا متميزين جدا بالتعليم الفني، وخاصه التعليم الفني المزدوج او التعليم الفني داخل المصانع. وفي الحقيقه محافظه الغربيه سباقه في هذا المجال. ايضا المدارس التكنولوجيا التطبيقيه عندنا عده مدارس، وان شاء الله في ازدياد خلال 5 حاليا، والسنه ان شاء الله هنفتتح 2. وباذن الله هنعمم هذه التجربه لانها تجربه مفيده جدا. وانا بالامس القريب كنت في اجتماع في وزاره التعليم العالي، ذكرت التجربه النموذجيه للدوله المصريه، وهي تبني التكنولوجيا التطبيقيه والتعليم التكنولوجي وانشاء جامعه سمنود التكنولوجيه، ودي حاجه تدعو للفخر. وحتى رد عليها السيد وزير التعليم العالي قال لي احنا هنعمم هذه التجربه على مستوى الجمهوريه لانها اثبتت نجاح كبير جدا، لاننا وجدت ابنائنا الطلبه في هذه الجامعه الطالب الواحد له 6 فرص عمل. انا في هذا اليوم كنت بحضر الاستعداد لتخريج اول دفعه، وجدت الشركات والمصانع اللي هي بتتابع هذه الجامعه وتتابع خريجي الجامعه كل طالب له 6 فرص عمل. اذا بندعي ان احنا بنعاني من البطاله وندره فرص العمل، لا، خريجي الجامعه التكنولوجيه وبالتالي مدارس تكنولوجيا تطبيقيه، لان كل واحد يبقى داخل في تخصص نادر جدا سوق العمل محتاجه. انا بشكر كل العاملين وكل القائمين على هذا البرنامج سواء من الجهات المانحه، برحب بيهم وبشكرهم شكرا جزيلا، ولكن بطلب منهم انهم يعمموا هذه التجربه ويزودوا شويه. مفيش داعي لحته 3 دي، 3 قليل قوي يعني مع العدد الكبير من المدارس عندنا. احنا عايزين على الاقل في كل مركز يبقى في البدايه كده مدرسه يا باشمهندس ناصر يدخلها برنامج مسار، ثم نتوسع اكثر واكثر حتى ان شاء الله نصل لكل ابنائنا في هذه المرحله حتى يستفيد الجميع من هذه البرنامج، لان اصلا الجهات المنحه تبنت هذا البرنامج لتعم الفايده على ابنائنا، فبدل من الفايده تبقى على 900 طالب، انا عايزهم على الاقل 9000 طالب في البدايه، ثم زي ما قال الباشمهندس نصر الرقم متفائل قوي، قال 900000 بس مش عارف هو 900000 في المحافظه ولا 900000 على مستوى الجمهوريه. بالنسبه له 900000 احنا عندنا العدد ده. احنا عندنا 1.4 مليون طالب. ايوه بس مش كلهم في المرحله الاعداديه. انا عايز كل اللي في المرحله الاعداديه يستفيدوا من هذا البرنامج المتميز، لان انا حريص على تميز محافظه الغربيه في كل المجالات.
وبالتالي لما بندخل مجال، لا انا لا اكتفي ب3 مدارس فقط، انا عايز كل مدارس عندنا يبقى فيها الايه؟ هذا البرنامج، وخاصه انه برنامج متميز. حتى العروض الفنيه اللي قام بها ابنائنا من هذه المدارس اللي مقتنعين بهذا البرنامج، برنامج مسار، حتى الكلمات نفسها مرتبطه ببرنامج مسار، يعني حتى المؤلف، الشاعر، الموسيقي، ابنائنا وبناتنا اللي قدموا العروض متبنيين ومقتنعين جدا بهذا البرنامج، وبالتالي ده يؤكد على نجاح البرنامج. طالما برنامج نجح يبقى احنا دورنا كجهات منحه او دورنا كتربيه وتعليم ان نعمم هذه التجربه وهذا النموذج الفريد. ان شاء الله الغربيه دايما في تقدم، دايما في تقدم مع حضراتكم. انا شايف عدد ولاد من اولياء الامور والباقي طلبه وطالبات من الابناء الصغيرين، لكن كل الحضور لابد ان تعلموا ان الغربيه في تقدم مستمر في كل المجالات، ولن نترك ملف الا ان شاء الله نعمل كل جهدنا فيه حتى تحقق محافظه الغربيه كل ما يتمناه كل مواطن في الغربيه. ان شاء الله التنميه ستصل كل شبر، كل قريه وكل عزبه. احنا الحمد لله بنتجول وبنعمل جولاتنا في كل القرى. انا بدور على اي سبب يخليني انزل اي قريه او اي عزبه على مستوى المحافظه، لان انا احب اتواصل مع كل ابنائنا من محافظه الغربيه، احب استمع الى مشاكلهم مباشره، البي طلباتهم. ان شاء الله القادم افضل، ليس شعارات ولكن على ارض الواقع. اكيد حضراتكم بداتم تشعروا بهذا. من أول يوم فتحنا عنينا في الدنيا وجينا بنلون ونشخبط بإيدينا وبنرسم، يعني الإبداع كان مولود فينا لحظة ما وعينا، لو شفنا وبصينا حوالينا نتعلم. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا